بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: فصل في حمل الميت ودفنه. قال المصنف رحمه الله: ويسقطان بكافر وغيره كتكفينه لعدم اعتبار النية. ويسقطان أي أن الحمل والدفن لا يشترط فيهما أن يكون الذي يحمل الميت أو يدفن الميت أن يكون مسلما، بل يسقط بمن أداه سواء كان مسلما أو كافرا. ثم قال المصنف: يسن التربيع في حمله، لما روى سعيد وابن ماجه عن أبي عبيدة بن عبد الله بن مسعود عن أبيه رضي الله عنه قال: من اتبع جنازة فليحمل بجوانب السرير كلها فإنه من السنة، ثم إن شاء فليتطوع وإن شاء فليدع. إسناده ثقات، إلا أن أبا عبيدة لم يسمع من أبيه. قال: لكن كرهه الآجري وغيره إذا ازدحموا عليها. وسيبين معنى التربيع في حمل الجنازة. قال: فيسن أن يحمله 4، والتربيع أن يضع قائمة السرير اليسرى المقدمة على كتفه الأيمن، ثم ينتقل إلى المؤخرة اليسرى، ثم يضع قائمته اليمنى المقدمة على كتفه أو المقدمة على كتفه الأيسر، ثم ينتقل إلى المؤخرة. هذا هو معنى التربيع في حمل الجنازة. وهذه السنة متى يمكن تطبيقها؟ يمكن أن تطبق هذه السنة إذا كان العدد قليل. أما إذا كان الذين يحملون الجنازة كثير فيصعب تطبيق مثل هذه السنة. وقالوا هذه السنة ما الدليل عليها؟ الدليل عليها من السنة، وأيضا يدل عليها أن يشارك الإنسان في الأجر. طيب، قال المصنف: ويباح أن يحمل كل واحد على عاتقه بين العمودين، لأنه صلى الله عليه وسلم حمل جنازة سعد بن معاذ بين العمودين. والمقصود بالتربيع عرفناه، معناه أن يكون في مقدمة اليسرى ثم ينتقل إلى المؤخرة، ثم ينتقل إلى المقدمة، ثم إلى المؤخرة، فيكون شارك في حملها من أجزائها 4. أما التربيع فمعناه إذا كان العدد قليل حملها بين العمودين، هذا مباح. إذا كان العدد قليل، فإذا كانت الجنازة خفيفة يمكن أن يحملها 2، فيكون أحدهما في مقدمتها والآخر في المؤخرة. وقد يكون 3، فيكون واحد في المقدمة، قالوا يضع طرف النعش واحد على كتفه الأيمن والثاني على كتفه الأيسر، ويكون الاثنين في الخلف، أحدهم من الجهة اليمنى والآخر من الجهة اليسرى. وإن شاءوا أن يكونوا 3، واحد في المقدمة وواحد في الوسط وواحد في المؤخرة، فهذا كله مباح. قال في المغني: نقله ابن المنذر عن عثمان وسعد بن مالك وابن عمرو وأبي هريرة وابن الزبير. قال: وإن كان الميت طفلا فلا بأس بحمله على الأيدي. إذا كان الميت طفل صغير فيمكن أن يحمل على الأيدي. ورووا أن علي رضي الله عنه حمل إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات على يديه. ويستحب أن يكون على نعش، والنعش معناه سرير الميت، كلنا نعرف النعش. فإن كانت امرأة، إن كان المتوفى امرأة، استحب تغطية نعشها بمكبة، يعني يستحب أن تغطى المرأة، وهذا يفعله الناس اليوم. لماذا؟ قالوا: أولا لأنه أستر لها، هذا من جهة التعليل. ومن جهة الدليل يروى أن فاطمة رضي الله عنها صنع لها ذلك بأمرها. يقول ابن عبد البر رحمه الله: فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أول من غطي نعشها في الإسلام، ثم زينب بنت جحش. قال: ويجعل فوق المكبة ثوب، يعني المكبة معناها يعني شيء يغطيها، ثم يجعل فوقه ثوب. إذا لم يكن هناك مكبة وجعل ثوب ساتر أو ثوب يمسكها بعض الناس من الأطراف فلا إشكال، فهذا كله في دائرة الاستحباب. قال: وكذا إن كان بالميت حدب ونحوه،
المقصود لو كان في الميت عيب ويخشى أن يظهر هذا العيب لأحد أو يراه، فيجعل عليه مثل هذه الشيء الذي يستره. والحدب معناه عيب خلقي في الإنسان. وكره تغطيته بغير أبيض، يعني يكون هذا الذي يغطى به المكبة ونحوها يكون من الأبيض، لأنه جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير ثيابكم البياض فالبسوها وكفنوا فيها موتاكم. قال: ولا بأس بحمله على دابة لغرض صحيح كبعد قبره. الآن هو يتكلم عن حمل الجنازة، فهو بين كيفية الحمل في مسألة التربيع أو حملها بين العمودين، وإذا كانت امرأة تغطى ونحو ذلك. طيب، لو كان المكان بعيد فتحمل في دابة قديما، والآن يحملون في السيارات. ولذلك قال: ولا بأس بحمله على دابة لغرض صحيح كبعد قبره ونحوه. ثم بدأ المصنف في مسألة أخرى، قال: ويسن الإسراع بها دون الخبب، لقوله صلى الله عليه وسلم: أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن يك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. متفق عليه. والمصنف هنا قال: يسن الإسراع بها دون الخبب، والخبب معناه الجري الخفيف، فهو لا يكون مشيا عاديا ولا جريا، وإنما يكون بينهما، يعني يكون فيه نوع سرعة، لكن اشترطوا أن تكون هذه السرعة لا تؤدي إلى إلحاق ضرر بالميت، أن يسرع به فيسقط أو نحو ذلك، فنقول لا. يقول القاضي أبو يعلى رحمه الله: يستحب ألا يخرج عن المشي المعتاد إلا يسيرا، يعني يكون زائدا عن المشي المعتاد شيئا يسيرا. ثم تكلم المصنف هنا عن اتباع الجنازة، مسائل تتعلق باتباع الجنازة. واتباع الجنازة ما حكمه؟ سنة. نحن ذكرنا في المسائل السابقة اللي هي تبدأ من غسل الميت وتكفين الميت والصلاة عليه وحمل الميت، هذه كلها فرض كفاية. أما اتباعه فهو سنة. في وجه آخر في المذهب أنه فرض كفاية كغيره. ودليل اتباع الجنازة حديث البراء قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم باتباع الجنائز. يقول العلماء: واتباع الجنازة حق للميت وحق لأهله، حق للميت وحق لأهله. لماذا هم قالوا هذا؟ قالوا: لو اعتبرنا أن حق الميت سقط بسبب من الأسباب، ككونه مثلا غير مستحق لاتباع الجنازة، أو اشتهر عنه المعصية والفجور، أو اشتهر عنه أمرا من الأمور، فلو لم تكن تتبع الجنازة لأجل الميت فتتبعها لأجل أهله. يستدلون على ذلك بحديث النبي صلى الله عليه وسلم لما اتبع جنازة عبد الله بن أبي بن سلول. وعبد الله بن أبي بن سلول كان رئيس المنافقين، زعيم المنافقين في المدينة، ولكن ابنه كان من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم أخذ قميصه ووضعه، ستر به عبد الله بن أبي بن سلول، وتبع جنازته مراعاة وتطيبا لخاطر ابنه عبد الله بن أبي. ويقول الفقهاء: اتباع الجنازة على 3 مراتب. المرتبة الأولى هو أن يصلي عليها وينصرف، والمرتبة الثانية أن يصلي عليها ويتبعها حتى توضع في القبر ثم ينصرف، والمرتبة الثالثة يصلي ويتبعها حتى تدفن ثم يبقى بعدها يستغفر ويدعو. فهذه 3 مراتب، والثالثة هي أفضلها وأكملها. ونشاهد اليوم الناس كثيرا ما يحققون المرتبتين الأولى ويقصرون في الثالثة. لماذا؟ لأنه مطلوب، حتى لو لم يكن الميت هذا من أقاربك من أسرتك، مطلوب أن تدعو له حتى لو دقيقة واحدة، تقف بعد أن ينتهون الناس وتدعو له وتستغفر له ونحو ذلك، فإن هذا ينفعه إن شاء الله. قال المصنف: ويسن كون المشاة أمامها. قال ابن المنذر رحمه الله: ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم وعمر كانوا يمشون أمام الجنازة. وقال أبو صالح: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشون أمام الجنازة. فالذين يمشون يكونون أمام الجنازة، والذين يركبون يكونون خلفها، لأن الراكب إذا كان أمام الجنازة يعيق السير والحركة، فلذلك قالوا
الماشي يكون أمامها والراكب يكون خلفها، وجاء الدليل على ذلك في أن يكون المشاة أمامها في حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يمشون أمام الجنازة والركبان خلفها في حديث المغيرة بن شعبة الراكب خلف الجنازة. قال: وكره ركوب لغير حاجة وعود. قالوا يكره الركوب إذا كان لغير حاجة، فأما إذا كان لحاجة فلا إشكال. ودليل الركوب حديث ثوبان رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة فرأى أناسا ركبانا فقال: ألا تستحيون؟ إن ملائكة الله على أقدامهم وأنتم على ظهور الدواب. وهذا أخرجه الترمذي موقوفا ومرفوعا، والموقوف أصح. قال: وكره ركوب لغير حاجة وعود. شو المقصود بالعود هنا؟ وكره ركوب لغير جنازة وعود، يعني إذا دفنوها وقده راجع فلا بأس أن يركب. إذا انتهوا من دفن الجنازة وصاروا عائدين فلا بأس أن يركب. ولاحظ هناك علة في عدم ترغيبهم في الركوب لئلا يعيق الحركة، ونحن ذكرنا قبل قليل أن السنة الإسراع بالجنازة. أما عند العود فإن الركوب ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم اتبع جنازة ابن الدحداح ماشيا ورجع على فرس، وقد أخرجه الترمذي بهذا اللفظ وهو بمعناه عند مسلم. قال المصنف رحمه الله: ويكره جلوس تابعها حتى توضع بالأرض للدفن إلا لمن بعد، لقوله صلى الله عليه وسلم: من تبع جنازة فلا يجلس حتى توضع، وهذا متفق عليه. وهل المقصود حتى توضع في الأرض أو حتى تدخل في القبر توضع في اللحد؟ كلاهما اختلف الفقهاء في تفسير الحديث. بعضهم قال حتى توضع يعني ينزلونها ولو لم تنزل في اللحد، وبعضهم قال المقصود حتى توضع في اللحد. ثم قال المصنف رحمه الله: وكره قيام لها إن جاءت أو مرت به وهو جالس، لحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قام ثم قعد، يعني أنه كان يفعله ثم ترك. وقد ورد أن يهوديا رأى النبي صلى الله عليه وسلم يقوم لجنازة فقال: يا محمد هكذا نصنع. وفي رواية أن القيام مستحب وأن الذي نسخ هو الوجوب. واضح؟ فهذه مسألة الكراهة. وكره قيام لها إن جاءت أو مرت به وهو جالس. قال: ورفع الصوت معها ولو بقراءة، يعني إذا كان الإنسان مع الجنازة فإنه يكره له أن يرفع الصوت. قال قيس بن عباد: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يكرهون رفع الصوت عند ثلاث: عند الجنائز وعند الذكر وعند القتال. قال: ويكره أن تتبعها امرأة، يعني يكره أن تتبع الجنازة المرأة. ولاحظ أنه قال يكره ولم يقل يحرم، لحديث معطية: نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا، يعني لم يجزم، لم ينهى النبي صلى الله عليه وسلم نهيا باتا. ولذلك فالمرأة لو تبعت الجنازة فالأمر في حقها مباح إذا كان لحاجة، وإن كان لغير حاجة فيبقى على ما ذكره المصنف وهو الكراهة. قال المصنف: وحرم أن يتبعها مع منكر إن عجز عن إزالته وإلا وجبت، يعني لو كانت هذه الجنازة مصحوبة بمنكر فنقول أنت الذي تتبع الجنازة إن كنت قادرا على تغيير المنكر فيجب عليك أن تتبعها، وإن لم تكن قادرا فلا تتبع الجنازة. وذكر الفقهاء أيضا ليش؟ لأنه سيزيل المنكر، الوجوب لأجل إزالة المنكر وليس لأجل اتباع الجنازة، وإنما قالوا وجبت هنا لأن في كونه مع هذه الجنازة التي فيها منكر إزالة المنكر. المنكر مثل ماذا؟ قالوا مثل بعض الناس إذا يعني مشوا بجنائزهم، يعني إما يصفقون أو يطبلون أو نحو ذلك، فهذه منكرات لا ينبغي أن تكون مع الجنازة. قال المصنف رحمه الله:
ويسجى أن يغطى ندبا قبر امرأة وخنثى فقط، ويكره لرجل بلا عذر. نحن ذكرنا في المرأة قبل قليل أنها إذا حملت يوضع عليها مكبة. طيب إذا وضعت في القبر سنزيل المكبة، فنكون نأخذ مثلا شرشف أو نأخذ شيء معين أو حتى شماغ أو أي شيء يغطى به قبر هذه المرأة. ويسجى، وهذا على سبيل إيش؟ الاستحباب، كله على سبيل الاستحباب. ويسجى يغطى ندبا قبر امرأة وخنثى، ويكره لرجل بلا عذر. ويكره لرجل بلا عذر. والعذر قالوا مثل لو كان في مطر ونخشى أن ينزل المطر في داخل القبر، فلا بأس أن نغطي القبر حتى ننتهي من الدفن. لقول علي رضي الله عنه: وقد مر بقوم دفنوا ميتا وبسطوا على قبره الثوب فجذبه وقال: إنما يصنع هذا بالنساء. قال المصنف رحمه الله: واللحد أفضل من الشق. وقبله في مسألة، يقولون الآن إذا أدخلنا الميت إلى قبره هل ندخله أولا، ندخل رجليه أولا ولا رأسه؟ السنة إدخال رجليه، ولذلك قالوا يسن إدخال الميت لقبره من عند رجليه أولا إذا كان أسهل. لماذا؟ قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أنزل إلى قبره سل من رأسه، يعني كان الصحابة يمسكون رأسه ونزلت أرجله قبل. هذا إذا كان أسهل، وإن لم يكن فيتبعون ما هو بأسهل لهم. وكم يكون عدد الذين يدخلون مع الميت في قبره؟ قالوا لا توقيت في ذلك، فقد يكون 2 أو 3 أو 1 بحسب الحاجة. وإن كان بعض الفقهاء قالوا يستحب أن يكون وترا 1 أو 3. نعم. واللحد أفضل من الشق، لقول سعد رضي الله عنه: ألحدوا لي لحدا وانصبوا اللبن علي نصبا كما صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم. وسيبين المصنف هنا معنى اللحد ومعنى الشق. قال: واللحد أن يحفر إذا بلغ قرار القبر في حائط القبر مكانا يسع الميت. اللحد لو قلنا هذا الفاين هو القبر، فاللحد هو أن يحفر بهذه الطريقة، ثم إذا وصل إلى قرار القبر يحفر داخل. والذي شهد منكم ميتا يرى هذا، يحفر داخل قليلا بقدر ما يوضع فيه هذا الميت، بحيث أنك إذا جئت باللبن وجئت بالحجر يوضع واقفا عليه، فيكون على مستوى اللحد داخل واللبن على مستوى القبر. واضح؟ هذا معنى اللحد. طيب والشق؟ قالوا الشق له صورتان. الصورة الأولى أن يحفر بهذه الكيفية ثم يوضع الميت، والصفة الثانية أن يحفر بهذه الكيفية ثم يأتي وسط القبر فيحفر حفرة أخرى، ثم ينزل الميت إلى هذه الحفرة التي داخل القبر. قال المصنف: واللحد أن يحفر إذا بلغ قرار القبر في حائط القبر، في حائط القبر يعني في جدار القبر، مكانا يسع الميت، وكونه مما يلي القبلة أفضل، أن يكون من الجهة التي تلي القبلة. والشق أن يحفر في وسط القبر كالنهر ويبني جانبه. واضح الكيفية اللي ذكرتها؟ يعني يحفر حفرة ثم إذا جاء إلى وسطها يحفر حفرة أخرى ويبني جانبه. وهو مكروه بلا عذر. إيش هو لمكروه؟ الشق. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللحد لنا والشق لغيرنا. من هم اللي غيرنا؟ اليهود والنصارى وغيرهم. نعم. قال: كإدخاله خشبا. يعني ما حكم إدخال الخشب مع الميت؟ مقصود بالخشب يعني النعش ونحوه، أو يجعل في صندوق وينزل بهذا الصندوق إلى القبر، هذا مكروه كله. وما مسته النار، قالوا أيضا يكره أن يدخل مع الميت شيء مسته النار تفاؤلا بسلامته من النار. ولذلك أوصى أبو موسى الصحابي الجليل رضي الله عنه حين حضره الموت، قال: لا تتبعوني بجمر. قيل: أسمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا فيه؟ قال: نعم. ودفن في تابوت، هذه كلها مسائل مكروهة. الشق، وأن يدخل معه شيء من الأخشاب ونحوها، وأن يدخل معه شيء مسته النار، وأن يدفن داخل التابوت، هذا كله مكروه. وسن أن يوسع ويعمق قبر بلا حد.
والتوسيع معناه في الجانبين، والتعميق معناه في النزول. فالتوسعة أن يوسع له في الجانبين، والتعميق أن يكون في النزول، لأنه جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحفروا وأوسعوا وأعمقوا. قال: ويكفي ما يمنع السباع والرائحة. ويكفي يعني ما هو هذا القدر؟ هل له قدر معين؟ هل يقال متر مترين؟ قالوا لا، القدر الذي نثق بأن إذا وضعنا هذا الميت لا تظهر له رائحة ويسلم من السباع أن تعتدي عليه، مثل أكرمكم الله الكلاب والذئاب ونحوها. ومن مات في سفينة ولم يمكن دفنه ألقي في البحر سلا كإدخاله القبر بعد غسله وتكفينه والصلاة عليه وتثقيله بشيء. هذه مسألة يقول ابن عقيل فيها: ليس لنا محل ناب فيه الماء عن التراب إلا هذا. ليس هناك شيء ينوب الماء فيه، العكس كبير، التراب ينوب عن الماء كبير، لكن أن ينوب الماء عن التراب إلا هذه الصورة. فلو كانوا أناس في سفينة وهذا الميت مات بينهم، الإمام أحمد رحمه الله سئل عنه، قال: إن كانوا يظنون أنهم يصلون إلى البر خلال يومين ولم يتأثر الميت فيتركونه حتى يصلوا ويدفنون في البر، وإن كانوا لا يظنون ذلك أو خشوا، يعني كانوا يخشون أن يتأثر هذا الميت وتظهر رائحته وينتفخ ونحوه، فقالوا يلقى في البحر يثقل بشيء حتى ينزل إلى قاع البحر. هذه هي مسألة التي ذكرها المصنف: ومن مات في سفينة ولم يمكن دفنه ألقي في البحر سلا. سلا يعني شيئا يسيرا كإدخاله القبر بعد غسله وتكفينه والصلاة عليه وتثقيله بشيء. طيب، قالوا لو كان الإنسان مات في بئر مثلا، سقط في البئر وتوفي فيها، فماذا نفعل به؟ قالوا: أولا إن كان يمكن إخراجه فإننا نخرجه، وبشرط أن لا يكون في إخراجه ضرر، يعني أن لا يتقطع شيء منه أو أن لا تطيح وتسقط عليه شيء من الأحجار ونحوها، فإننا نخرجه. طيب، فإن لم يمكن، قالوا: فيبقى في هذه البئر وتردم عليه وتكون هي قبره، لكنهم قيدوها إذا لم يكن بالناس حاجة لهذه البئر. أما إن كان بالناس حاجة لهذه البئر فيخرجونه ولو أثر هذا على الميت. تعرفون في بعض المناطق يعني حاجتهم إلى الماء أشد، ولو قلنا ادفنوا بئركم ربما يموتون من العطش، فيخرج هو وتبقى البئر له. ويقول مدخله ندبا: بسم الله وعلى ملة رسول الله. الآن إذا أدخل الميت القبر فماذا يقول من أدخله؟ يقول: بسم الله وعلى ملة رسول الله، لأمره صلى الله عليه وسلم بذلك في حديث ابن عمر. ويضعه ندبا في لحده على شقه الأيمن لأنه يشبه النائم، وهذه سنته. سنة من؟ النائم أن ينام على شقه الأيمن، إذا نام أحدكم فليتوسد يمينه. وجاء في الإقناع أنه قال: إذا وضعه وأتى بذكر يليق بالحال فلا بأس، حتى لو لم يكن هذا الذكر ورد به الدليل. يقول ابن عمر رضي الله عنه من صحابة رسول الله: وضع جنازة في لحدها فقال: اللهم أجرها من الشيطان ومن عذاب القبر، وجاف الأرض عن جنبيها، وصعد روحها، ولقها منك رضوانا. فمثل هذا لو قاله الإنسان فلا بأس. ويقدم بدفن رجل من يقدم بغسله. الذين يقدمون في غسل الميت ذكرناهم في بابه، فهو نفسهم من يقدم في غسل الميت فهو يقدم أيضا في دفنه. وإن كان بعض الفقهاء قالوا يستحب أن من يتولى الغسل هو من يتولى الدفن. لماذا؟ قالوا: لأن النبي صلى الله عليه وسلم غسله العباس وعلي وأسامة، وهم الذين تولوا دفنه وإنزاله في قبره. وبعد الأجانب محارمه من النساء، ثم الأجنبيات. هذا إذا عدم الرجال، يعني إذا لم يكن رجال فمحارمه من النساء، ثم الأجنبيات إذا عدمت محارمه. والمرأة يقدم محارمها من الرجال. قال الموفق رحمه الله:
لا خلاف أن الأولى بدفن المرأة محارمها، لأن عمر لما توفيت امرأته قال لأهلها أنتم أحق بها، فتكون المرأة يقدم محارمها ثم زوجها ثم بعد ذلك الأجانب، وهذا كله على سبيل الاستحباب. قال ها؟ إن لم يوجد أو إيه؟ عدد قليل. أيوة، لا إشكال. يقولون النبي صلى الله عليه وسلم لما ماتت ابنته، أيوة، من أمر بإنزالها؟ من أمر؟ أبا طلحة. أيه، وأبو طلحة ليس من محارم زينب أو فاطمة، لا زينب، نعم، أيوة، لأن فاطمة ماتت بعد النبي صلى الله عليه وسلم فهي زينب. ويجب أن يكون الميت مستقبل القبلة، لقوله صلى الله عليه وسلم في الكعبة: قبلتكم أحياء وأمواتا. وينبغي أن يدنى من الحائط، يعني كما ذكرنا في اللحد تقرب من الحائط لئلا ينكب على وجهه، وأن يسند من ورائه بتراب لئلا ينقلب، وأن يجعل تحت رأسه لبنة من الرمل، فإن لم يوجد قالوا فحجر، فإن لم يوجد فيجمع قليل من التراب ويجعل تحت رأسه. ويشرج اللحد باللبن. إيش معنى يشرج؟ يعني يسقف. الآن إذا وضعنا الأحجار سيكون هناك خلال، يعني يكون هناك فجوات ومناطق فاضية، هذه المناطق الفاضية نضع عليها اللبن الخلب هذا حتى نغلقها تماما، ثم بعد ذلك يهال عليه التراب. قال: ويتعاهد خلاله بالمدر ونحوه. الخلال، ايش معنى الخلال؟ الفتحات هذه، هذا المعنى الخلال. ولاحظ هنا مسألة اعتناء الإسلام بهذا الميت، يعني الإسلام يعتني بالإنسان في حياته وكذلك بعد مماته، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: كسر عظم الميت ككسره وهو حي. أي شيء يلحق الضرر بالإنسان حتى ولو كان ميتا ولا يحس ولا يشعر ولا شيء، فنقول لا، يجنب مثل هذا، يجنب، لأن الإسلام يعتني بالإنسان منذ أن ولد إلى أن يلقى ربه جل وعلا وحتى بعد ذلك. قال: ثم يطين فوق ذلك، يطين اللي يسميناه الخلب قبل قليل حتى لا يصل إليه التراب، ثم يحثى التراب عليه 3 باليد ثم يهال. وورد عن علي وابن عباس أنه لما دفن زيد بن ثابت حثي على قبره 3. وبعضهم يقال ذكر هنا في الحثية الأولى يقال: منها خلقناكم، وفي الثانية يقولون وفيها نعيدكم، وفي الثالثة يقال: ومنها نخرجكم تارة أخرى. وهذا ورد عن بعض الصحابة رضي الله عنهم. وتلقينه، يقول الآن يسن أن يحثى التراب عليه بهذه الكيفية، وأن يلقن، يعني يلقن بعد أن يكون في قبره. كيف يلقن؟ التلقين هنا قالوا يقال: يا فلان ابن فلان، فينادى باسمه: قد خرجت من الدنيا وأقبلت على الآخرة، وتشهد أن الله ربك، وأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيك، وأن الإسلام دينك، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن النبيين حق، وغيرها. وهذا ورد به بعض الآثار. الموفق رحمه الله يقول في المغني: لم أسمع في التلقين شيئا عن أحمد سوى ما رواه الأثرم. قال: قلت لأبي عبد الله: هذا الذي يصنعون إذا دفن الميت، يقف الرجل فيقول: يا فلان ابن فلان، فقال: ما رأيت أحدا فعل هذا إلا أهل الشام حين مات المغيرة رضي الله عنه. قال: والدعاء له بعد الدفن عند القبر، يعني يدعى للميت، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. ورشه بماء بعد وضع الحصباء عليه، لما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم فعله بقبر ابنه إبراهيم. قال: ويرفع القبر عن الأرض قدر شبر، لأنه صلى الله عليه وسلم رفع قبره عن الأرض قدر شبر. وقالوا أيضا حتى يعلم ويميز ويتوقع ويدعى لصاحبه. وقد جاء عن القاسم قال: دخلت على عائشة فقلت: يا أمة، اكشفي لنا عن قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه.
قال: فكشفت لنا عن 3 قبور لا مشرفة ولا لاطئة مبطوحة ببطحاء العرصة الحمراء. وهذا أخرجه أبو داود وصححه الحاكم والنووي وغيرهما. قال: ويكره فوق شبر. لماذا؟ لأنه جاء في حديث أبي الهيجاء أن علي رضي الله عنه بعثه وقال: وألا تدع قبرا مشرفا إلا سويت. ويكون القبر مسنما، لما روى البخاري عن سفيان التمار أنه رأى قبر النبي صلى الله عليه وسلم مسنما. ومعنى التسنيم هو أن يكون على هيئة سنام الجمل حتى يعرف أن هذا قبر. لكن من دفن بدار حرب لتعذر نقله فالأولى تسويته بالأرض وإخفاؤه. لو افترضنا أن هذا الإنسان دفن بدار غير دار الإسلام، غير دار المسلمين، ونخشى أنهم إذا سنمناه وعلموا أن هذا قبر مسلم ينبشونه، فنسطحه على الأرض ولا يسنم. ويكره تجصيصه وتزويقه وتحليته وهو بدعة، والبناء عليه لاصقه أو لا، لقول جابر رضي الله عنه: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه، رواه مسلم. ومعنى تجصيصه يعني بناؤه بالجص، وتزويقه يعني تحسينه، وتحليته بشيء من الحلي سواء كان من الذهب أو الفضة أو غيرها من الحلي، هذا كله مكروه. قال المصنف بعد ذلك: يكره وهو بدعة. فبعضهم قال: كيف يقول المصنف يكره ثم يقول وهو بدعة؟ قالوا: لأن المذهب لا يقولون في كل البدع بأنها محرمة، بل البدع عندهم نوعان: بدع محرمة وبدع مكروهة، وهذا يعتبرونه من البدع المكروهة. وإن كان هناك قول آخر في هذه المسألة يميل إليه الظاهرية وابن القيم رحمه الله من فقهاء الحنابلة والشيخ بن باز وابن عثيمين، أن هذا كله حرام وليس مكروها، أن هذا كله حرام. وتكره الكتابة والجلوس والوطء عليه، لما روى الترمذي وصححه من حديث جابر مرفوعا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تجصص القبور وأن يكتب عليها وأن توطأ. وروى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده خير من أن يجلس على قبر. نعم. وهذا كله مما ينهى عنه. ولذلك في الفروع والمرداوي في الإنصاف نقلوا وجها عن فقهاء الحنابلة بأن مسألة الجلوس على القبر والوطء عليه أن هذا كله حرام وليس بمكروه. ويكره الاتكاء إليه، لما روى أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى عمرو بن حزم متكئا على قبر فقال: لا تؤذه. قال المصنف: ودفن بصحراء أفضل، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يدفن أصحابه بالبقيع. وقال أحمد رحمه الله: الدفن في مقابر المسلمين أولى من الدفن في البيوت. استثنى من ذلك النبي صلى الله عليه وسلم والصاحبين. أما النبي صلى الله عليه وسلم فلأنه قد جاء في الحديث: ما قبض نبي إلا دفن حيث قبض. وأما الصاحبين فقال المصنف: واختار صاحباه اللي هم أبو بكر وعمر الدفن معه صلى الله عليه وسلم تشرفا وتبركا، وجاءت أخبار تدل على دفنهم. وهذه الأخبار منها حديث أنس بن مالك أن عائشة رضي الله عنها قصت على النبي صلى الله عليه وسلم رؤيا، قالت: رأيت يا رسول الله كأن 3 أقمار سقطن في حجرتي. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: إن صدقت رؤياك دفن في بيتك 3 هم أفضل أو خير أهل الأرض. فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم ودفن في بيتها قال لها أبو بكر: هذا أحد أقمارك وهو خيرها. وهذا أخرجه مالك في الموطأ والطبراني في الكبير والحاكم في المستدرك، وقال: حديث صحيح على شرط الشيخين. قال المصنف رحمه الله: ويكره الحديث في أمر الدنيا عند القبور، وهذا لمنافاته الحال، والمشي بالنعل فيها إلا خوف نجاسة أو شوك، يعني يكره للإنسان أن يمشي منتعلا. وهذا بالنسبة إذا كانت القبور قريبة من بعض. أما إن كان هناك مسارات مخصصة
كما نعرف بعض المقابر الواسعة عندنا يخصصون مسار للسيارات تمشي فيه ومسار للراجلة يمشون بأرجلهم، فهذا لا يكره المشي فيه، لكن المقصود بين القبور المتلاصقة والقريبة من بعضها، إلا خوف نجاسة أو شوك، لما روى بشير بن الخصاصية قال: بين أنا ماش أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا برجل يمشي في القبور عليه نعلان، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا صاحب السبتتين ألق سبتتيك، فنظر الرجل فلما عرف رسول الله صلى الله عليه وسلم خلعهما ورمى بهما. وهذا أخرجه أبو داود بسند جيد. قال المصنف: ومما يكره تبسم وضحك أشد، وهذا كله مما ينافي الحال، لأن مثل هذه المواضع يعني هي مما ينبغي الإنسان يستشعر حاله، وأنه سيكون يوم من الأيام في مثل هذا المكان، ومثل الحديث في أمور الدنيا، الانشغال بالمكالمات، بالاتصالات، بالحديث الجانبية، التبسم والضحك، كله ينافي هذا الحال. ويحرم إسراجها، يعني إسراج القبور، واتخاذ المساجد، والتخلي عليها وبينها. أما إسراجها فقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن زوارات القبور والمتخذات عليها المساجد والسرج. وفي الحديث الآخر أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. قال الفقهاء: ولو أنه وضع على القبر مسجد فإن إزالة هذا المسجد متعينة، يعني يزال المسجد الذي وضع على القبر. والتخلي عليها وبينها، التخلي عليها يعني قضاء الحاجة، نسأل الله السلامة، فإذا كان الإنسان يقضي الحاجة على القبور فهذا أمر محرم، سواء عليها أو يكون بينها. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه خير من أن يجلس على قبر. فإذا كان هذا النهي والوعيد الشديد في الجلوس، فما بالك بالتخلي وقضاء الحاجة. ويحرم فيه، أي في قبر واحد، دفن 2 فأكثر معا أو واحدا بعد آخر قبل بلاء السابق. هذه مسألة أن يدفن 2 أو أكثر في قبر واحد، فالمسألة على التحريم، إلا إذا كان الأول قد فني وأصبح رميما. وذكروا هنا حالتين، والاستثناء الثاني إذا كان لضرورة، كما لو كان هناك كثرة موتى وليس هناك مقابر تسعهم، فلا بأس أن يدفن 2 أو 3 في قبر واحد. فإذا كنا دفنا واحد مثلا من 20 سنة، ثم لما نبشنا هذا القبر وجدنا شيئا من عظامه، العظام ليست رفات، الرفات معناها أن يبلى، ما عاد يبقى شيء. ومعروف في الحديث أن الإنسان إذا وضع في قبره فإنه يبلى ولا يبقى منه إلا عجب الذنب وينفخ فيه الروح. فيجمع هذا العظام إذا حال ضرورة، تجمع هذه العظام إلى جانب من القبر، ثم يدفن الشخص الثاني، وهكذا. هذا عند الضرورة والحاجة. أما إذا لم يكن ضرورة وكانت المقابر موجودة ومتوفرة فلا نلجأ إلى مثل هذه الحال. فمثلا مقبرة البقيع معروف أن فيها أناس دفنوا من الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وإن كان بعض قبور الصحابة المعروفة لا يتعرض لها يعني تقديرا وإجلالا وتعظيما لصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، لكن من بعدهم معروف أنهم يدفنون فيها 1 والثاني والثالث وهكذا، يعني توارد على هذا الأخبار بالنسبة لأهل السير. ويحرم فيه، أي في قبر واحد، دفن 2 فأكثر معا أو واحدا بعد آخر قبل بلاء السابق. فيفهم منه أنه إذا كان السابق قد بلي فلا تحريم، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يدفن كل ميت في قبر، وعلى هذا استمر فعل الصحابة ومن بعدهم. وإن حفر فوجد عظام ميت دفنها وحفر في مكان آخر، هذا إذا لم يكن هناك ضرورة سيذكرها بعد قليل، إلا لضرورة ككثرة الموتى وقلة من يدفنهم وخوف الفساد عليهم. وهذا يعني كبار السن يخبروننا، الوالد رحمه الله يحدثنا أنه أدرك زمنا أصيب الناس فيه بالجدري،
فكان الذي قد أصيب بالجدري وسلم هو الذي يمكنه أن يشارك في دفن هؤلاء الموتى. كانوا كثير، وكان الذين يمكن أن يشاركوا معدودين، يمكن 3 ولا 4 في القرية كلها، فكانوا هم يأتون بهم ويدفنون الواحد والاثنين والثلاثة في قبر واحد، لأنهم لا يستطيعون أكثر من ذلك. والنبي صلى الله عليه وسلم فعله متى؟ في أحد، لما كان الصحابة الذين استشهدوا من الصحابة في أحد كانوا كثير، وكان صلى الله عليه وسلم في ذلك اليوم مصابه جلل، فالصحابة استشاروه وسألوه فقال ادفنوا 2 و3 في قبر واحد. ويقدم الأفضل للقبلة لحديث هشام بن عامر قال شكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كثرة الجراحات في يوم أحد، قال احفروا وأوسعوا وأحسنوا وادفنوا 2 و3 في قبر واحد وقدموا أكثرهم قرآنا. كيف يكون تقديمه؟ قالوا إما أن يكون تقديمه إذا كان الحفر يمكن أن يوسع الحفرة فيجعل الأول مقدما، ثم يجعل الثاني رأسه عند صدر الأول، والثالث رأسه عند صدر الثاني، وهكذا، فيكون التقديم بهذه الكيفية. فإذا لم يمكن بهذه الكيفية فيجعلون سواء، يسوي بينهم ولا إشكال. يقول المصنف رحمه الله: وكره الدفن عند طلوع الشمس وقيامها وغروبها. هذه أوقات النهي التي جاء النهي عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلى فيها، والنبي صلى الله عليه وسلم جاء عنه في حديث عقبة بن عامر: 3 ساعات كان النبي صلى الله عليه وسلم ينهانا عن الصلاة فيهن وأن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة، وحين تتضيف الشمس للغروب حتى تغرب. هذه أوقات النهي الشديدة، لأن أوقات النهي على التفصيل 5، فهناك 3 أوقات وقتها يسير والنهي فيها شديد. الوقت الأول عند طلوع الشمس حتى ترتفع يقدر بربع ساعة، والوقت الثاني حين تتوسط الشمس في السماء إلى أن تزول يقدر بحوالي 5 دقائق، والوقت الثالث حين تبدأ الشمس في الغروب حتى تغرب، وهذا أيضا لا يتجاوز 10 دقائق. فهذه الأوقات لا إشكال عادة أن يؤخر الميت، يؤخر مثلا ربع ساعة 10 دقائق ثم يدفن بعد ذلك. لكن بالنسبة لأوقات النهي الطويلة يدفن فيها. وقت النهي الطويل متى؟ بعد العصر إلى غروب الشمس، هذا نهي طويل، فنقول لا إشكال أن يدفن الميت في وقت النهي الطويل، لكن بالنسبة لوقت النهي الشديد يؤخر فيه. وعلى كل حال هذا كله على سبيل الكراهة، يعني ليس على سبيل التحريم. وذكرت قاعدة سابقا أن الكراهة تزول عند الحاجة. تفضل. وقت كراهة يدفن، نعم، لأن هذا وقت نهي طويل. وقت النهي الطويل الثاني اللي هو من حين الأذان لصلاة الفجر إلى طلوع الشمس، ومن طلوع الشمس إلى أن ترتفع قدر الرمح، هذا وقت قصير. قال المصنف رحمه الله: ويجوز ليلا. ويجوز ليلا يعني الدفن، يجوز أن يكون الدفن في الليل. عائشة رضي الله عنها روت أن أبا بكر دفن ليلا، وروت عائشة رضي الله عنها أن فاطمة دفنت ليلا، أبا بكر الصديق والدها وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكلا الحديثين في الصحيح، يعني في صحيح البخاري. وفي حديث جابر قال: رأى أناس رجالا في المقبرة فأتوها فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا هو يقول: ناولوني صاحبكم، فإذا هو الرجل الذي كان يرفع صوته بالذكر. وهذا أخرجه أبو داود وغيره بسند جيد. والشاهد منه أن النبي صلى الله عليه وسلم دفنه في الليل. ولماذا المصنف نص عليه؟ لأن بعض الناس يتوقع أن الدفن في الليل غير جائز، لكنه جائز ولا إشكال فيه إذا احتيج إليه. قال المصنف: ويستحب جمع الأقارب في بقعة لتسهل زيارتهم. جمع الأقارب في بقعة لتسهل زيارتهم جاء فيها حديث المطلب،
وحديث المطلب قال لما مات عثمان بن مضعون أخرج بجنازته فدفن، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتيه بحجر فلم يستطع حمله، فقام إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وحسر عن ذراعيه ثم حملها فوضعها عند رأسه، عند رأس عثمان بن مضعون، ثم قال صلى الله عليه وسلم: أتعلم بها قبر أخي وأدفن إليه من مات من أهلي. وهذا أخرجه أبو داود وغيره بسند جيد. فهذا الحديث استفاد منه الفقهاء فائدتين: المسألة الأولى جواز وضع العلامة على القبر، مثل أن يوضع شاهد معين، حجر معين، يكون الحجر هذا مائل إلى جهة معينة حتى يعرف بأن هذا قبر والده، قبر والدته، قبر ابنه، قبر أحد من أقاربه ليعرفه. والمسألة الثانية وهي جمع الأقارب في مكان واحد فيدفنوا إلى جوار بعضهم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: أتعلم بها قبر أخي وأدفن إليه من مات من أهلي. قال المصنف: قريبا من الشهداء والصالحين لينتفع بمجاورتهم. طيب، ما هو دليلهم على هذه المسألة؟ أيوة، دليلهم عليها أن أبا بكر وعمر طلبوا أن يدفنوا إلى جوار النبي صلى الله عليه وسلم. هل هذه كانت خاصة بأبي بكر وعمر ولا هي عامة في كل صالح؟ بعض الفقهاء حملها على الخصوصية والمذهب يحملونها على العموم، لأن بعض الفقهاء يقولون لا، هذا خاص بأبي بكر وعمر، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم أنهم سيدفنون إلى جواره. وبعضهم يقول لا، هذه عامة. قال: في البقاع الشريفة، يعني لاحظ أنه ذكر هنا 3 مستحبات: المستحب الأول جمع الأقارب في بقعة، والمستحب الثاني أن يكونوا قريبا من الشهداء والصالحين، والمستحب الثالث أن يكونوا في البقاع الشريفة. والبقاع الشريفة مثل مكة والمدينة ونحوها. يستدلون بحديث أبي هريرة مرفوعا أن موسى عليه السلام لما حضره الموت سأل ربه أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية حجر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت ثم لأريتكم قبره عند الكثيب الأحمر. وهذا أخرجه البخاري ومسلم. والشاهد منه هو فعل موسى عليه السلام عندما طلب من ربه أن يدنيه إلى الأرض المقدسة رمية حجر حتى يكون موته هناك. قال: ولو وصى أن يدفن في ملكه دفن مع المسلمين. هذه مسألة إنسان جاء فقال: أنا يا أولادي أبغاكم تدفنوني في أرضي أو بجوار بيتي. فالمصنف يقول لا، ما تنفذ وصيته، يدفن مع المسلمين في المقابر. لماذا؟ طيب، وفي سبب ثاني؟ أيوة، يقولون لأن هذه الأرض أصبحت حق الورثة، فكونه يدفن فيها هذا يضرهم ويمنعهم من التصرف فيها. لا إشكال، نطبقها بلا إشكال، لكن المقصود أن لهم الحق أن يمتنعوا. ومن سبق إلى مسبلة قدم ثم يقرع. ومن سبق إلى مسبلة، ما معنى المسبلة هنا؟ الوقف، الأرض الموقوفة. التسبيل معناه الوقف. من سبق إلى مسبلة يعني إنسان جاء فقال: هذه الأرض لي، جعلتها وقفا مقبرة، فنقول من سبق إليها فإنه يدفن فيها. ثم يقرع يعني إذا صار عندنا تزاحم فالسابق يقدم، إذا صار هناك تزاحم جاءوا في وقت واحد نجعل بينهم قرعة. وهذا إذا كانت المقبرة هذه ما تستوعبهم، أما إذا كانت تستوعبهم فما نحتاج إلى مثل هذا الأمر. وإن ماتت ذمية حامل بمسلم دفنها مسلم وحدها إن أمكن، وإلا فمعنا على جنبها الأيسر وظهرها إلى القبلة. أولا هو ذكر هنا مسألة لو توفيت المرأة وهي حامل، وذكر هنا مسألة لو كانت المرأة ذمية يعني كافرة. طيب، لو كانت المرأة مسلمة وتوفيت وهي حامل وفي بطنها جنين، طبعا قديما قبل أن يتطور الطب قالوا ينظر في حال الجنين هذا، فإن كان قد خرج بعضه وكان يظن حياته فإنه يخرج كله ولا يدفن مع أمه. الحالة الثانية إذا كان
هذا الجنين لا يزال في بطن أمه، وكنا نشك هل هو باقي حي ولا ليس، أمه ميتة، فقالوا لا يشق بطن أمه ولا يخرج الجنين، بل يبقى حتى وإن كان فيه ظن حياة. لماذا؟ قالوا لأن المرأة هذه التي قد توفيت كما ذكرنا قبل قليل لها حرمة، كسر عظم الميت ككسره وهو حي، وحرمتها توجب علينا ألا نتعدى عليها، ونحن ليس عندنا تأكيد أن هذا الذي في بطنها حي. طبعا نقول هذا قديما ما عندهم لا تصوير ولا أشعة ولا أطباء مثل ما هو في زمننا، فهم كانوا يتكلمون بهذه الكيفية، يقولون هذا الذي في بطن الأم إن كان لم يخرج منها فإنه لا يشق بطن الأم ولا يخرج، وإنما تدفن الأم ومعها جنينها. الآن اختلف الحكم، الآن الأمر يختلف، فإذا أمكن الطب أن يتحققوا من أن هذا الجنين حي وأمكنهم أن يخرجوه فيخرج. لماذا؟ لأن المدار الآن هو الموازنة بين مصلحتين، مصلحة هذا الطفل في إخراجه ومصلحة عدم الاعتداء على أمه، فإذا غلبنا مصلحة إخراجه وهو حي فإن نقول هذه تقدم على مصلحة انتهاك حرمة جسد أمه. هذا بالنسبة للمرأة المسلمة. طيب لو كانت ذمية، يقول إذا كانت ذمية وهي حامل بمسلم، يعني شوف حتى المسائل اللي يذكرها الفقهاء يأتون بمسائل قد تقع، وإن ماتت ذمية حامل بمسلم، معروف أن الرجل المسلم يجوز له أن ينكح الكتابية، يجوز أن يتزوج غير المسلمة إذا كانت يهودية أو نصرانية. فلو افترضنا أنها كافرة وماتت على كفرها وهي حامل، وهذا الحمل هو ابن مسلم، لماذا؟ لأن كل مولود يولد على الفطرة، وما دام أبوه مسلم فهو يلحق بأبيه. فيقول دفنها مسلم وحدها، يعني ندفنها في مقبرة لوحدها إذا أمكن، لا ندفنها لا في مقابر المسلمين ولا في مقابر الكفار. فإذا لم نجد لها مكان ندفنها فيه لوحدها، يقول وإلا فمعنا، يعني في مقابر من؟ المسلمين، على جنبها الأيسر وظهرها إلى القبلة، لأن إذا جعلناها على جنبها الأيسر وظهرها إلى القبلة كان الجنين إلى القبلة، وهذا هو المقصود أن يكون الجنين إلى القبلة. نقف على هذه المسألة، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.